السلام عليكم، أهلا بكم في قناة حسيمان شو. اليوم جايب لكم قصة جميلة حقيقية واقعية. طبعا سمعت عنها في اليوتيوب منقولة، وقصة فيها اللي عجبني فيها إنها فيها نصيحة وفيها تحذير. For the record, don't try and make y'all comfortable. For the record. فبس قبل كل شيء، طبعا قصة منقولة، يعني أنا أخذتها من قناة وحبيت إني أقول لكم بطريقتي. طبعا قصة بلس 18. في حاجة أبى أقولها قبل ما أبدأ القصة. أول شيء حاب أشكركم على ال 6000 مشترك للقناة. طبعا أشكركم على الدعم، ونفس الوقت أتمنى منكم يعني بالنسبة لي هذا أول ظهور لي في اليوتيوب. أتمنى أن يعني تقولوا لي إيش تحبوا أقدم لكم في القناة، لأن لسه قناتي ما واضحة إيش المحتوى راح أنزله، وفي ظهور لي صوتي لكن هذا أول ظهور لي مرئي، وحاب تدعموني وبتشوفون ايش اللي تحبونه وايش اللي ما تحبونه. هل تحبون الرعب مثلا، هل تحبون القصة العادية، ايش الشيء اللي تحبونه. كل هذا اطرحوا لي في التعليقات تحت، واتمنى ما يكون في تعليقات سلبية. صراحة انا اول مرة ولسه ما عارف ايش رد الفعل، واتمنى دعمكم في القناة. وفي شيء ثاني عايز اقول لكم، يعني طبعا القصة هذه راح ممكن يكون فيها كلاجات، فيها اشياء، يعني عدوا الليلة. طبعا ما استخدم مونتاج، فعدوا الليلة والله يعينكم عاد. القصة تتكلم عن فتاة جميلة تقول انها متزوجة وتحب زوجها، حاملة في الشهر الرابع. طبعا الحمد لله هي سعيدة مع زوجها، وزوجها مو مقصر معها، وهي كمان ما مقصرة مع زوجها الحمد لله، ويحبوا بعض وعايشين عيشة ممتازة. بس عندها مشكلة في الحمل، يعني دائما تحصل عندها مشاكل في الحمل، ودائما الدكاترة يحذروها من هذا الشيء، لأن الحمل حقها ما يثبت. أحيانا كثير تتعرض يعني للإجهاض، وحتى تتعرض يعني إنها حملها ما ثابت، يعني وهذه مشاكل تحصل في الحمل. ودائما يحذروها الدكاترة من هذا الشيء، إنها دائما تكون يعني تنتبه على الحمل، وإنها ما تشيل أشياء ثقيلة وزي كذا. وأنتم عارفين التوصيات حق الدكاترة خصوصا للحالات هذه. طبعا الفتاة يعني كانت في يوم، يعني دائما كانت في آخر الليل، يعني دائما بتطلب من مطاعم، من أحد الشركات حتى المناديب إنه يوصلوا لها من المطعم يعني، وتطلب أشياء ثانية غير، حتى مو لازم مطعم، وتطلب أشياء ثانية مثلا من شركات ثانية، مثلا طلبات ثانية، عطور وما أدراك. يعني بتطلب دائما من شركات التوصيل. بس أول مرة تطلب كانت طبعا هي إنسان تحب تطبخ لنفسها، وأي شيء بنفسها، تعتمد على نفسها في أي شيء. بس المرة هذه طلبت وقالت إنها خايفة على الحمل، وخايفة إن الطبخ يأثر عليه، يعني الحركة والتعب الزيادة يأثر على الحمل، فخافت. فصارت تطلب مع فترة الحمل حقها فتطلب من شركات التوصيل خصوصا من المطاعم. فقالت في يوم من الأيام، في إحدى يعني مرات، إنها أحد المرات اللي كانت جالسة جاتها قريبتها يعني يمكن بنت عمها، جاتها وجلست معها الليلة. فكانت قبل ما تيجي كشخات ولبست لبس حلو، وكان لبسها يعني ملفت جميل طبعا في البيت يعني، وكانت بنت عمها موجودة معها. فكانت لابسة لبس حلو ومتعطرة، وفي نفس الوقت كان لبسها شوي زي ما يقول كان قصير ونوعا ما وجاذب يعني. بس كانت في بيت، يعني بيتها مع عيالها، يعني ما طلعت. وكانت بنت عمها جات وزارتها هذاك اليوم. وطبعا هي جاية فطلبت من المطعم، كان هذا آخر الليل يعني بعد الساعة 12. طلبت أكل من المطعم. ف يعني تواصلت مع الشركة، مع أحد تطبيقات التوصيل، وقالوا لها طلبت منهم الطلب، وحق مندوب التوصيل استلم الطلب
وطبعا فعلا جاب لها الطلب. طبعا في اللحظة هذه كان عندها ولدين طبعا، فأعطتهم الفلوس وهي كانت وراء الباب حق باب بيتهم يعني، وهي كانت وراء الباب كان جالسة تشوف يعني، وطبعا كانت بتطالع، لكن كانت يعني متدارية، يعني كانت لابسة زينتها وكل شيء، بس كانت متدارية وواثقة إن ما حد بيشوفها من برا. وأعطت الفلوس للطفل، الأطفال اللي كانوا معاها يعني أطفالها، وفعلا أعطوا مندوب التوصيل وأعطاهم الطعام وعدت الليلة والحمد لله. طبعا القصة هذه مرت أسبوعين طبعا القصة هذه، وهي طبعا هي واثقة إن مندوب التوصيل ما شافها ولا أي شيء. فسبحان الله بعد أسبوعين كانت هي لحالها، وبرضو وكان لحالها، وطبعا زوجها دائما بيكون من الساعة 4 اللي يمكن دوامه لين الساعة 2 في الليل وخارج البيت يعني، لأنه دوامه كده يعني. ففي أحد المرات طبعا في الليل كان جالسة لحالها، ما كان عندها أحد، حتى كان عيالها كانوا ما موجودين في البيت يعني. في اليوم هذا فقالت كانت جالسة كده وكانت جيعانة، وقالت أنا أطلب، وطبعا طلبها كان آخر الليل، فقالت خلنا نطلب عشان يجي زوجي حتى يشوف الأكل ويشوف يعني يشوف كل شيء جاهز، وأنا طبعا ما فيني حيل وخايف على الحمل وكده، وما فيني حيل ليش إني أطبخ. ففعلا طلبت من أحد مناديب التوصيل الطلب، وفي يعني لسوء الحظ سبحان الله طلع نفس المندوب اللي طلبت منه آخر مرة، نفس المندوب نفس كل شيء. طبعا ما فرق مع هذا الشيء يعني، إيش المشكلة إنه نفس المندوب؟ فقالت تمام أوكي، هو بالعكس قال إنه أنا عارف البيت وزي كذا، خلاص قالت له وأعطته الطلب اللي تبغاه، وفعلا جاب لها الطلب. بس قالت له قبل ما، هي الغلطة الوحيدة اللي سوتها إن قالت له الطلب يعني أنا بعطيك الفلوس بخليها لك عند الباب، يعني بخليها لك عند أطراف الباب، ويعني وتحط لي الطلب، وعشان أنا جالسة لحالي في البيت، أنا جالسة لحالي في البيت، وحطت له الفلوس عند الباب، وقالت له حط لي الطلب واستلم قروشك، لأني أنا يعني ما بقدر أطلع لك لأني أنا لحالي في البيت. طبعا المندوب قال لها ابشري ما عندك هم، أنا بجي وباخذ الفلوس بحط لك الطلب وشيلي. قالت تمام. طبعا في هذه اللحظة المندوب جاء، وفعلا زي ما قال لها لقى الفلوس برا، شال الفلوس وحط لها الطلب وتمام، وهي شالت الطلب وحطت الفلوس، الامور تمام. شوي دق عليها قال لها اختي انا نسيت باقي ريالين باقي. هي استغربت، ريالين؟ انا دافع الحساب كامل، كيف ريالين؟ فهي ما سكت كده، لأن قالت ريالين وأكيد يمكن ضريبة ولا أي شيء من ذا. فقالت تمام، فأعطتها فتحت الباب وأعطتها الريالين. هي أعطتها الريالين كده، هو جاد دف الباب. أول ما دف الباب طبعا طاحت كده، دفاها وزي كده، وكان خايف على الحمل ومتفاجئ يعني ليش يسوي كده، يعني ما قدرت تستوعب الموضوع ومتفاجئ. وهو طبعا ركض على الأرض وعمل اللي عمله، وانتم فاهمين ايش عمل. طبعا هي قاعد تقول له، طبعا وقتها قاعد تقاوم، يا اخي انت ما عندك اخوات، انت ما عندك اي شيء، هو ما كان يشوف قدامه ولا كان عنده اي رحمه، وتحاول كده بس ما قادر تقاوم، كمان خايف على الحمل في نفس الوقت، هو كان عنيف معاها وزي كده. فسبحان الله سوى اللي عايز يسويه وطلع. طبعا البنت وقتها انهارت ونفسيتها قلبت، وما عرفت تتصرف كيف، وقع في الأرض وقامت وخلاص، وخايفة على الحمل، وخايفة ليش يسوي كذا، يعني مو إنسان هذا كيف يسوي كذا، ونفسيتها تعبت. فقامت كذا وبدأت تستوعب الموضوع، راحت حتى الأكل اللي كان عند الباب خلته ما سوت فوق أي شيء ولا لمسته، ما عرفت تسوي شيء، وقامت وراحت الحمام وغسلت نفسها من الشيء هذا، وفي نفس الوقت ما تدري إيش تسوي، يعني إيش تسوي الحين. فجأة طبعا كان يرسل لها على الواتساب، طبعا ورسل لها كتب لها الشخص هذا
كتب لها والله يا فلانة أنا أعتذر منك، أنا ما أدري كيف سويت هذا الشيء، وأنا برضو يعني أنا صراحة شفتك قبلها يعني وكنت شايفك يعني من الأسبوعين راحت وأنا شايفك بزينتك وجمالك، ويعني ما قدرت أقاوم هذا الشيء صراحة، وأنا أعتذر منك وهذا غصبا عني وأنا آسف وما قدرت أقاوم وكذا، يعني أعذار اللي ما لها أي سلع. طبعا هي قالت لا، طبعا هي ما ردت عليه، تسمع يعني قاعد ارسلها رساله وزي كذا، وقال انا اسف واوعدك ان الشيء هذا ما راح يصير مره ثانيه، واستر على نفسك، واوعدك اني ما اقرب منك ولا اجيك وخلاص يعني، وانا اعتذر لك وكذا وبس. ارسلها في طبعا من الغبنه ومن ما فاهم ايش الموضوع، من القهر على طول عملت له حظر حتى ما ترد عليه ولا اصلا عندها صله فيه اصلا. وطبعا البنت نفسيتها تعبانه، وطبعا راحت غسلت وراحت رقدت في السرير وخلاص نفسيتها وقالت معها كل شيء، وما تعرف ايش تكلم زوجها، وخافت تكلم زوجها انها حامل، وخاف ان الموضوع فيه شك، انت عارفين يعني انها حامل وكذا، وخايفين انها يشكوا فيها، وانت فاهم المواضيع دي، وهي تحب زوجها وخايفة تقول له كلام زي كذا نفسيته تنهار، وتخاف ان الموضوع يعني ينعكس عليها، وهي بنت ضعيفة يعني. فسكتت هذاك اليوم ما تكلمت، وجا زوجها، وكان برضو من الأشياء كانت في نفس اللحظة هذه كان خايف إن زوجها كمان يجي يشوف المنظر ذا، وسكتت ورقدت ونامت، حتى الأكل اللي جايباه ما فتحته ولا أي شيء وخلته. طبعا جا زوجها من الدوام وشافها راقدة وكذا، وقال إيش فيكي، وفكرها تعبانة. هي ما ردت عليه وقتها، قال لا ما في شيء، بس يمكن حامل وكذا، بدأ يسألها ليش وكذا. فحتى زوجها وقتها يسألها وكذا، بس هو برضو قال اتوقع يمكن من الحمل وكذا. هو كان نفسيته برضو زعلان يعني، انها كانت فرضت تجهز له الاشياء، وكان يعني هي كان وعدها انها تسوي له اشياء، توعدها انها تسوي له مفاجأة وكذا يعني. بس راعى وقتها، واليوم ذاك كان يوم سيء بجمل، وفعلا نام معها وصبحها ومشت الامور. طبعا قامت سبحان الله فجأة من النوم، فجأة كذا قامت تصرخ، وجاها مقص في بطنها شديد يعني يعلم الله كان شديد، وتوجع وكذا. وش فيكي سلامتك؟ وش فيكي سلامتك؟ مالك؟ وين اوديك المستشفى؟ مدري وش. تقول لا انا تعبانه مره وذي كذا. ومهم اخذها وداها المستشفى، وللاسف الشديد انصدمت بخبر ان الجنين توفى في المستشفى بسبب يعني العنف وكذا، فقالوا لها الجنين توفى. طبعا هي انهارت اكثر، نفسيتها تعبت اكثر، وخلاص تعبانه وما تدري وش تقول زوجها. وزوجها وقتها طبعا زعل، كان مستني الجنين، لكن قال يعني قدر الله ما شاء فعل، وخلاص والحمد لله على كل حال، وإن شاء الله ربنا يعوضنا على أحسن منه وكذا وده الكلام يعني. لكن هي أحيانا عارف الموضوع، انقهرت أكتر وتعبت نفسيا، قاعدة فترة طويلة وهي تعبانة نفسيا، وضعها سيء كل مرة يسوء، وتتذكر الموقف، تتذكر أن ولدها توفى. وبعدها شاف الوضع كذا زوجها، وشاف أنها تغيرت في البيت. هي كانت ما شاء الله مرحة وفرفوشة وظريفة وتحب الناس وده، صار مكتئبة وجالسة في حالها في الغرفة، وهي ما عارفة ايش تقول، ما عارفة. هي حست نفسها انها سكتت، انها يعني انها رخيصة وكذا، ولو قالت كمان تخاف تنفضح ويكبر الموضوع. طبعا في اللحظة هذه زوجها طبعا شاف الوضع كذا، ارسلها بيت اهلها. راحت عند بيت اهلها وجلست في بيت اهلها فترة، وحاولت تغير المود يعني، تغير من نفسيتها في البيت وكذا، وحبة شوي ومع أهلها وكذا بدأت شوي يعني نفسيتها تتحسن وترجع زي أول نوعا ما. الحمد لله بدأت تنسى الواقع اللي حصلت لها، برغم إنها مستغربة ليش عمل كذا فيها وكذا كل شيء، لكن حبة بدأت تنسى الموضوع، وبدأت تعيش الحياة بعد فترة طبعا زمنية، والحمد لله أمورها استقرت. لكن في نفس الوقت تتذكر، كل ما تتذكر الموقف هذا تزعل وتحس نفسها ما تدري إنها الحين إيش سوي أنا سويت هذا، هل هو صح ولا غلط؟
هل أنا مفروض كنت أكلم زوجي وأقول له القصة وأحكي له إيش صار مع المندوب هذا، ولا أنا اللي سويته هذا صح؟ وطبعا الفترة هذه جالسة تدعي عليه كل يوم، تدعي عليه تقول يعني حسبنا الله عليه، كل مرة تتذكر موقفها تدعي عليه تقول الله لا يوفقه وين ما راح، وما تدري هل تقول لزوجها ولا لا. وفي النهاية طبعا سكتت، وهي ما عارفة هل التصرف اللي سوتها هل هو تصرف سليم، المفروض انها ما تعلم زوجها هذا الشيء، ولا المفروض كانت علمتها. فهي تتساءل الآن، تسألكم هل إنها فعلا هذا الشيء كان المفروض إنها تستر ما تقول زوجها الكلام هذا، ولا المفروض إنها تقول له وتقول له إيش صار معها بالضبط. طبعا انتهت القصة على كذا والحمد لله. طبعا أنا برأيي يعني أنا أشوف دام إن الموضوع يعني خلاص وتنسى، وصح إنه غلط وكذا، لكن في نفس الوقت فعلا يعني المواضيع زي كده مو حساسة شوي. فما أدري، أنا رأيي يعني أشوف إنها خلاص دام إن الرجال ما عاد جاء وخلاص وانتهى الموضوع، بس تدعي عليه وحسبنا الله عليه، وحقها بتاخذه في يعني في الآخرة بإذن الله. ودام إن الموضوع انستر وخلاص وعدت المرحلة اللي فيها الحمد لله، يعني أفضل إنها تنسى الموضوع وتعيش، وربنا ما راح ينسى أي أحد، يعني ما راح ينسى إنك ظلمتي. طبعا انتهت القصة، ويعطيكم العافية على حسن استماعكم. فأنا عارف إني كلشت، وطبعا أنا منزل هذا الفيديو من غير أي مونتاج، فطبعا أكيد أنا كلشت والمواضيع شوي يعني جبت العيد في بعض الأشياء يعني فسامحوني، وأتمنى منكم التعليقات الإيجابية لكي استمرار القناة. لو تبون استمر إن شاء الله، وفي قصص تانية أحسن من كده حنزلها بإذن الله، بس لما ألقى دعمكم لهذا المقطع ولهذا الفيديو. لا تنسونا، والسلام عليكم.